يا الحنين ايش بدلك وش غيرك ونعمة الله بلا سبب رفسيتها وكان ما يستر لك بأمك ومكسرات ايش قد لك ستريتها المهم طاحت بعد وتلافيتها ورجعت حسرانة صفق باليدين مثل ملهوب وترد البيت وانا خيط وانت تفتك بالاخيار وعشرة بهالطورة وانقضيتها واقف وياك بوقت ذنباك اخوك وهسه صاير تحكي وتسولف وراي وانا ادري بروحي كل ما اسوي زين ينقلب شر حظ من غلط اسمها